كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاني فيديو جديد معكم اليوم. كنتمنى تكونوا مزيانين وعواشركم مبروك ان شاء الله كل ما تمنيتوا، وان شاء الله هاد ليله القدر ربي يتقبل منا كامل الامل ديالنا ان شاء الله، ويتقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا ان شاء الله. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد الفيديو على حساب شنو كتبتوا لي في انستغرام، باسكو قلتي لي واش ما ديش تبارطاجي معنا لي غاتو ديال العيد. انا البارح راني بارطاجيتهم معكم، وجينيرالمون كنعاود لا ميم روسيت. ابخي كاين شحال من وحده فيكم قالت لي واش عندك شي روسيت اللي ما تكونش حلوه، فيو شحال من وحده يعني بحال في هاد سيدنا رمضان نقصات الماكله الا بيردو دي كيلو داكشي، ما بغاش تضيع لو ريجيم ديالها ولا داك لي فور كامل اللي دارتو في رمضان. انا فكرت انني نبارطاجي معكم اون روسيت يعني بور الناس اللي بغاو ياكلوا كوميم الحلوه ديال العيد وما تكونش ترو سكري. دونك فكرت بقيت كنشوف شنو هي الحاجه اللي غادي نغومبلاسيو بها السكر، بارطاجيها معكم كوم سا الواحد ما كيتحرمش كوميم من الحلوه ديال العيد. هادي دان كوتي. دونك والبنات اللي بغاو لي روسيت ديالي اللي فريمون صادقين وساهلين وما فيهمش بزاف ديال التماره وداك الشيء، راني غادي نخليهم لكم هنايا تشوفوهم هنا، مهم هنا ولا هنا تشوفوا لي اون فوتو ديال لا فيديو كوم سا تمشيو لها ديريكتومون في لاشين ديالي. دونك اليوم هاد لا روسيت اللي غادي نبارطاجيها معكم كيف غادي تشوفوا في الفيديو قسمتها على جوج. واحد لا موتي، لا بروميير موتي درتها يعني فريمون بلا سكر، و دوزيام موتي زدت فيها المهم شويه ديال دي تروك سكر. غادي تشوفوا في لا روسيت، ونزيدوا با انكم تجربوها، راه فريمون كتجي فريمون زوينه زوينه زوينه. ما كنحسوش كاع بلا كناكلوا شي حلوه ما فيهاش لو سكر لا باسكو معوضه. فوالا دونك غادي تشوفوا هنايا معايا لو بلاطو اللي صايبتو. فوالا كيجي بحال هكا زوين ونقيقيه همي. ميم نقدروا نديروا بحال هكا دي بواط بحال هكا اللي نقدروا نعطيوهم كادو، اولا فاش كنمشيو نباركوا العيد كندخلوه في يدينا شي حاجه. فوالا دونك نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي مرحبا بكم، وما تنساوش انكم تفاعلوا مع القناه وتبارطاجيوها وتكليكاو سور لا كلوش كوم سا يجيكم الجديد ديال لي فيديو ديالي. وكنقول لكم شكرا اللي متبعيني، وشكرا اللي كتصيفطوا لي تعليقات سور يوتيوب اي اوسي دي كومونتير سور انستغرام اللي خدتكم. يلا كنخليكم مع الفيديو ومع المقادير. الوغ لي زانغريديون اللي غادي نوجدوا بهم هاد الحلوه هادي. عندي هنا لا فارين اللي حمرتها يعني في الفران، محمره ولا محيره كل واحد كيفاش كيقول لها. دونك كتجي بحال هاد لاكولور، عرفتوا كيفاش يجي لا كولور ديالها بحال اللي كنديروا سلو، بحال غادي نوجدوا سلو سي لا ميم شوز. وعندي هنا عندي لي فروي سيك، هما غادي تشوفوهم هنا في التصويره. لي فروي سيك اللي خلطت المهم غير ان بوتي ميلونج وطحنته بحال هكا. المقادير كلهم غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. هنا عندي القوقاو، اولا كتقول كاين اللي كيقولوا قوقاو، كاين اللي كيقولوا الكاوكاو. دونك حتى هو غادي كلشي العبارات غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف، حتى هو كنزيدوه. وهنا شنو درت؟ هذيك لا كونتيتي ديال لي كاكاوات. دونك حمرتهم بيان سور، كلشي هادشي محمر. نص ديالو تقريبا طحنته بحال هكا، ونص ديالو طحنته مزيان في الغوبو حتى ولا لي بحال هكا بحال اون كريم. شوف بهاد لا تيكستور بحال هكا ولا لي بحال اون كريم. وهذا باغي عاوتاني لي فروي سيك، وخديت منهم شويه وطحنتهم بوحدهم، ما زدت لا زيت لا سكر لا حتى شي حاجه. هنا غادي تشوفوا هذا التمر والزبيب. هذا غادي ندير لكم دابا غادي تشوفوا كيفاش وجدتو كيفاش صايبتو. هذا هو لا باز باش غادي نخلطوا هذا لو غاتو ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا هنا راه ما درت لا سكر لا حتى شي حاجه. كيبقى لكم الاختيار الا بغيتوا ديروا بحال هكا نسلي سكري لو لي كونسونطري، الا ما بغيتوش ديروه انا جو بريفير ما نديروش، حيتاش لا باز ديالي هو هذا التمر والزبيب به باش غادي نجمع العجينه ديالي. وكيف ما شفتوا هذا الكاطور ما غيطيبش باسكو كلشي لي زانغريديون اللي فيه طايبين. دونك غادي دابا نخليكم تشوفوا كيفاش وجدت هذا التمر. كنديروا التمر والزبيب وكنديروا الماء وكنشعلوا عليهم.
دونك المقادير كي قلت لكم غادي تلقاوهم كلهم في لا بار دانفو اولا في صندوق الوصف، كلشي المقادير بالعبار ديالهم. فوالا دونك بعد ما التمر والزبيب غليا تقريبا هكا واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، كنطفيو عليهم وبهذاك الماء ديالهم كنجيو كنطحنوه. على نار مهيله وكنزيدو عليه معلقه صغيره ديال القرفه، كنخليوه يغلي مزيان حتى هذاك الماء كينشف منه وكيبقى لنا غير التمر والزبيب. دونك ها هو التمر بعد ما خليناه يغلي سور فو دو حتى شرب كاع داك الماء ديالو وبقى لنا غير التمر والزبيب هنايا. فوالا في هاد لا تيكستور. فوالا دونك بعد ما خليته برد مزيان ورديته في ان بول بحال هكا برد كومبليتمون هكا فاش كتشوفي فيه ماشي ميم با دافي يعني فريمون بارد. دونك كم غادي نبقاو نزيدو بلا كونتيتي نخلطو وكنزيدو التمر وكنشوف واش نزيدو بلوس ولا صافي كنحبسو. دونك كيف ما شفتوا القوام ديال البسكويت ديالنا ها هو شاد راسو. دونك داك التمر راني زدت كامل لا كونتيتي، كيبقى لكم الاختيار كيف قلت لكم سواء تزيدوا لو لي كونسونطري اولا الا بغيتو تنسموه انكور بلوس تقدروا تزيدوا اون باتا تارتيني ديال سبيكولوس اولا نوتيلا، المهم نتوما وشنو بغيتو. دونك ها هي لا بات فاسيلمون كتجمع وكنقدروا نديروا بها دي فورم. دونك انا هنا جيت قسمت لا كونتيتي على جوج. دونك هذه خليتها بحال هكا يعني ناتورال ما فيهاش سكر ويعني مخدومه غير بالتمر والزبيب. وهنا هاد لا بارتي هذه غادي نزيد فيها شويه لا كريم ديال سبيكولوس اللي دوبتها هكا شويه في الميكرووند باش نبدل شويه النسمه ديال لو بسكويت ديالنا. كيف قلت لكم كيبقى لكم الاختيار كيفاش تنسموا لا بات ديالكم. فوالا دونك بعد ما درنا كويرات بحال هكا كيبقى لكم الاختيار كيف ما بغيتو في الديكور ديال الكاطو. دونك من هنايا من هاد لو كوتي عندي اللي خلطته غير بالتمر يعني ما فيهش سكر هاد الشيء هذا، وهذا اللي زدت فيه لا كريم ديال سبيكولوس. فوالا دونك غادي نوريكم كيفاش غادي نديكور. غادي ندير لكم جوج ديال الاشكال. هنا عندي الشوكولا دونك انواع ديال الشوكولا، عندي شوكولا براليني، عندي شوكولا بلون بلا فاني، عندي شوكولا اولي، عندي شوكولا نوار بلي زاموند وبلورانج، وعندي هنا لا كريم ديال سبيكولوس اللي دوبتها كاع هادو دوبتهم، وعندي هنا لا بودر ديال البيستاش، عندي هنا لا بودر ديال سبيكولوس، وعندي هنا بحال هكا شويه ديال الزريعه وشويه ديال الزنجلان خصني ديبوشيت بحال هكا صغيورين. وهنا عندي لي فروي كونفي وزبيب وشوكولا. كنحاولوا نخدموا بواحد الشوكولا اللي كناكلوها ماشي الشوكولا باتيسي بحال هكا شوكولا اللي كتكال باش لو غاتو ديالنا يجي بنين ما يجيناش مجهد حيت الشوكولا ديسير كيكون فيها ان غو شويه مبدل على الشوكولا اللي كناكلوها بحال هكا بوحدها. دونك انا جو بريفير نخدم بحال هكا شوكولا. فوالا دونك ابري غادي تشوفوا شنو هي ليتاب سويفونت. اول حاجه غادي ندير غادي ناخذ هاد المول بحال هكا كاري. هذه كتبقى فكره مي كيبقى لكم الاختيار واش ديروها ولا لا. دونك كناخذ هاد المول بحال هكا ديالي ريكتانغل كندير فيه شوكولا. دونك هنايا اختاريت انا شوكولا براليني هي اللي غادي نديرها في لو فون، غنديرها تبرد شويه في الثلاجه ولا في الكونجيلاتور ونزيد فوق منها لو بسكوي اللي صايبتو في لا ميم فورم. كنحاولوا هكا نخدموا هذيك الشوكولا ندوزوها في كاع
لا سيرفاس ديال المول ديالي و en même temps غادي نحاولوا نديروا اون كوش رقيقه ما تكونش غليظه بزاف باش لو غاتو عاوتاني ما يجيناش حلو بزاف. هنايا غادي ندير لا فيرسيون ديال البسكوي اللي خلطت معاه سبيكولوس. l'astuce c'est que من ندوزها الكونجيلاتور ابان تبرد غير شي شويه بحال هكا غير في الجناب الوسط خصو يبقى مازال دايب. فوالا باش لو بسكوي ديالي فاش ناخذو نحطو فوق لو مول هاد الشوكولا تلصق لي في لو بسكوي ديالي. دونك كناخذ هذا لو بسكوي اللي انا صايبتو غير بلاتي فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا صاوبتو في لا ميم فورم وغنجي وغنحطو دوسمون نحاول نحطو بشويه باش ما يتهرسليش. واخا الشوكولا تشوفها خرجت من هنا من الجناب ماشي مشكل. موراها غادي ندير اون كوش ديال لو شوكولا بلون. غير شنو هو الشوكولا بلون كي قلت لكم خصكم تاخذوا كاليتي زوينه. انا هذه اللي خديتها فيها لا فاني وغير نخلط معاها شويه ديال الزبيب وشويه ديال لي فروي كونفي. فوالا دونك وكنردو لو غاتو ديالنا عاوتاني الكونجيلاتور دابا حتى كيشد راسو مزيان عاد كنجبدوه باش كنقطعوه. دونك فوالا الغاتو ديالي بعد ما تجمد في الكونجيلاتور دونك غادي نحاول نديموليه. ندير غير لو كوتورني في جنب ونديموليه. سي جامي لصق لكم الغاتو كناخذوا واحد سوا ان طورشون كنديروا فيه الماء سخون ولا ان بابي فيه الماء سخون كندوزوه على لو مول في الجناب باش دغيا كيديكولا لنا الغاتو ونقطعوه فاسيلمون. دونك كنجي هنا بور لو شوكولا ديالي كنزيد فيها شويه ديال لا كريم. انا ان توكا المقادير كلهم غادي نخليهم لكم في الصندوق ديال الوصف. هنا ما بغيتش فريمون تكون عندي اون غاناش شوكولا مي غير شوكولا فاش نجيو ناكلو جون هذيك لا بول دو غاتو ما يجيناش هذيك الشوكولا قاصحه بحال الا بحال الا كناكلو هكاك شوكولا من لا بواط. يعني كيجينا شويه شوكولا كيكون شويه فوندون اون بوش. فوالا دونك انا نقول لكم لي شوا ديالي اللي درت. دونك خديت انا هاد الشوكولا نوار هي اللي غادي ندير فيها لي بول اللي خلطتهم غير بالتمر. يعني هما ديجا ما فيهمش السكر. يعني غادي نكمل في نفس الحاجه. يعني غادي نخليهم ما يكونوش حلوين بزاف. يعني بور لي بيرسون اللي ما باغيينش ياكلوا كلكو شوز يعني شويه سكري. دونك غادي ناخذ هاد لي بول ديالي هما اللي غادي ندير فيهم شوكولا نوار. مي كتكونوا تخلطوا لا كريم ما تخلعوش الا الشوكولا ديالكم بدات كتعزل ولا شي حاجه غير يفو كونتينيي في التخلط وصافي. دونك كنجي ناخذ لي بول ديالي كندير هكا كوردون بحال هكا كنديرو هكا في لابول في شوكولا باردون وكنحاول نحيد داك ليكسيدون ديال الشوكولا. كناخذ ان اوتر كوردون باش ما نوسخو لا يدينا ما حتى شي حاجه وكنجيو كنحيدوه بحال هكا. فوالا وهنا كنزوقو بداكشي اللي بغينا. كنكملوا على هاد الطريقه هادي. كيبقى لكم اختيار كيف قلت لكم سواء ديروا هكا شوكولا نوار ولا ديروا شوكولا اولي ولا ديروا شوكولا بخالينه ولا اولي نتوما والاختيار ديالكم. شوكولا تقدروا
نديروا غير شوكولا نوار وتاخذوا بليزيور بارفان. راه في هاد لي شوكولا نوار كنلقاو ديال البعويد، ديال البواغ، كنلقاو بحال هكا ديال لورانج، كنلقاو ديال لا فريز، كنلقاو بزاف ديال الانواع. يعني نتوما وشنو بغيتو ديروا في الديكور، اولا ديروا غير بشي اللي عندكم متواجد في الدار. اي فوالا كيف ما شفتوا ها هما الشكيلات ديالنا. دونك درت البيستاش، درت الزنجلان، درت اللوز هنايا، درت النواه كوكو، درت الزريعه، البيستاش قلتو ديجا. فوالا يعني كيعطيني تبارك الله اون بون كونتيتي. صافي كناخذ هاد لي غاتو ديالي كنديرهم سواء كنخليهم هكا كيبردوا على خاطرهم، اولا بوغ اكسيليري البروده ديالهم كنديرهم في الكونجيلاتور اولا في الثلاجه. صافي ابري كنديرهم هنايا في هاد لي كيسات الصغيورين. اي فوالا لي غاتو ديالنا ها هما واجدين، درناهم في لي كيسات. هاد لو غاتو الاخر هاني قطعته درتو صافي في لي كيسات كيف ما كتشوفوا هنايا. بور لا ديكور ما درت داكشي ديال الحلوه من الفوق ولا في هذا يعني مادام هو صحي دونك ما بغيت نبقى غير في الحوايج اللي هما ناتوريل. دونك النوا د كوكو، الزريعه، البيستاش، فوالا. وهذا سي لا فيرسيون ديال سبيكولوز. دونك درت فيه شوكولا بلون ودرت فيه لي فروي كونفي. ودابا غادي ندوزو عاوتاني لو ريست اللي بقى لي ديال الكاطو عاوتاني بنفس الطريقه. غادي نونغوبيهم بالشوكولا. دونك هنايا عندي شوكولا اولي، عندي هنايا شوكولا بلون، وعندي هنايا سبيكولوس. اي فوالا ها هما الشكالات ديالنا اللي درناهم. هذه لا دوزيام فيرسيون اللي فيها البسكوي فيه سبيكولوس. دونك درت ان رابيل ديال السبيكولوس ان بو بارتو. درت لا غاناش شوكولا اولي، درت انروبي بسبيكولوس وديكوري بسبيكولوس، ودرت بيستاش ودرت شوكولا بلون. فوالا فوالا نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تردوش انكم تجربوها وديروا لي دي روتور ولا تصيفطوا لي لي رياليزاسيون ديالكم، وما تردوش انكم تفاعلوا مع القناه. وكنقول لكم ا تري بيانتو في دي فيديو جداد ان شاء الله.